اقتنعت بفكرة انه من يخلص العمل نقص الشعر على مود احلى وتغيير. وين كانت ام سالم من طبيتي البيت وبكتي ابن امير؟ ما بكته، انت مش شايف الحلقة مال البارحة؟ تبسي دجاج، الف عافية. وش والله دمرتيني، ليش؟ ما عاش اللي يدمركم يا عمري. مسوين باقلة، الف عافية، يعني تمن باقلة اكيد. الف عافية حبايبي، الف عافية. تشريد دجاج بالعافية، شبهوني بيك يا عمري، انت الاحلى. عيناكي نوع من المخدرات ايابه. سارة ايش قد لطيفة، فدوة يا عمري يا حبيبتي. تعتومة عصرية من تبثين؟ اي هيجي بالضبط، تعتومة عصرية هيجي. اريد اشوقكم قبل الفطور شو مسوين اكل، شو اخبار ابن حياة عمري؟ اللي شاف الحلقة البارحة ما سوينا له شيء، يعني بعد بالجايات. ولا راح اقول ايش صاير بالحلقة الأخيرة ابد، لا حد يحاول، ولا بكت الطفل ولا اي شيء. زين سوي لي قلب، هاك اليوم مستعدة اسوي لكم قلوب عادي. بس بالحقيقة أحلى من المسلسل والله يا عمري. والله شوف بقى، خليني أقول لكم على نقطة، هي هاي النقطة ما أعرف يعني أني فكرت بيها، سولفت بيها، تناقشت بيها، وبحثت عنها. دائما الأدوار الشريرة حتى يميزوهم إنه هذا شر، الإضاءة مالته تكون قليلة، ماكو إضاءة قوية عليه حتى وجهه يبقى معتم، والكاميرا ما اعرف عدسة الكاميرا، يعني يعطون ايحاء انه هذا ال character الشراني. زين هاي اني وحدي افكر، اعتبره اجتهاد، بس لا والله سألت على هاي الاشياء. اني ليش ابين ضخمة كلش بالمسلسل واني هياتني بالحقيقة مو نفس المسلسل. زين ليش ابين سمرة كلش واني مو سمرة كلش؟ عاشت ايدك على هذا التمثيل الراقي الحلو اللي يجسد واقع اغلب العوائل، بس المشكلة صابرين تبقين حيه حياتي على راسي والله. ربي يحفظك ويوفقك يا عمري، شكرا جزيلا. زين انا بالحقيقة انعم، بالحقيقة ابيض، مو مثل المسلسل اطلع سمرة، اطلع خشنه ضخمة، يلا عادي، يلا مو مشكلة، فدوه لكم، المهم تتونسون وتقولون صابرين الحية وهاي هي، وانتم مرتاحين على هذا الشيء، خلاص طلعوا طاقاتكم كلها على صابرين. شلونك عيني؟ يا هلا يا هلا كل الهلا. اليوم مسوين عركة على الفطور، عركة يا ساتر يا رب، ليش عركة يمه؟ قولوا يا الله، سموا باسم الله، ليش عركة؟ صار البيت كله يكرهك بس انا احبك يا عمري، اتفقوا وياهم وكرهيني حالك حالهم. والله اتحدوا. ربي يحفظك يا جميلة يا عمري ويحفظكم. تخبلين بس تركي أمير، ما بقى شيء ونترك أمير وكل شيء. الشامة يا الكعبة حبايبي، شكرا لذوقكم. عسل انت حبي، انت العسل يا قلبي، قد محبوبة بالواقع حبيباتي والله. اي بعد شو مسوين اكل؟ بعد منو ما قال شو مسوين على الفطور؟ بالحلقة الأخيرة أنت راح تنسجنين، أنا متأكدة لو تصيرين مخبلة يمه، صير مخبلة. هي ترى خوش character بالحقيقة. جمال ما شاء الله حبيبة قلبي عمري، أنت الأحلى، تشبهين زهور على هنيالي والله، أنت جدا لطيفة بالمسلسل وبالحقيقة. wow. أبهرتني لأن مختلف رأيك. ليش ما تقرين تعليقي والسمايل هذا أو مو دقمة دمعة؟ الحلقة الأخيرة تطلق صابرين، ما أدري والله، ما أعرف. سارتي أحبك، أحب قلبك، أحب شعرك، أحب كل شيء يا عمري يا حياتي. هذا شعري شوفوا بدأ ينشف وحده، بس حلو السيروم والأشياء اللي خليته فهو بدأ ينشف وحده. اليوم خصصته هو يوم علاج للشعر، إنه أستخدم الأشياء الصحية لشعري وما أوجه عليه حرارة السشوار. وجهي همنا دا يأذيني كلش من الميك اب مال التصوير، فدا اريد اسوي له skin care. شوف شنو اخلي فد شوية. انتي سمارتي جنن يا راقية حبيبه قلبي عمري انتي، يعني بكل الاحوال يطلعوك حيه عادي. جاوب علي، صبوا سوي لي قلب، صبوا. تدرون حلو هاي مال الدلع، صبوا. اي بعد شو مسوين فطور؟ جسمك يجنن حبيبة قلبي، ذوق. صيام مقبول ان شاء الله على الجميع. شكرا، ان شاء الله للجميع. تس شكرا سارة، ابداع والله حبيبتي، حبيبتي شكرا لذوقك، ربي يحفظك. ايش قد محبوبة. ردي علي، رديت عليك حبيبتي، انت الاحلى. ايش قد لطيفة، شكرا لك وذوقك. مساء الخير حياتي. كنت مفكرة اسمي مقروض، كنت مفكرة اسمي مقروض صاب. ها تقول كنت مفكرة انه اسمي مقروض. لا والله بعدنا نتداول اسم صابرين، باعتبارها مو صغيرة، كبيرة بالعمر، يعني بالثلاثينات. اقول لك شو شعرك قصير بالمسلسل طويل؟ ايه لان قصيته ورا المسلسل، يعني كلش تعب بالتصوير وبالسشوار فقصيته. زين، دكاترة الجامعة لازم يحجون بخان الذهب وكل يوم بطاريك. الله، سلميني عليهم. سارة بالحقيقة انت حبابة وراقية واني شايفك هواية، عمري على راسي والله. اكيد اللي التمثيل واحد يختلف. غني كلش حلوة، ما فهمت. تمام دومك، الحمد لله. قد عمرك؟ ممكن نعتبرون 30 سنة. زين 30 سنة. انت على راسي فدوة جو حبيبة قلبي. صابرين صار ساعة اسألك شنو برجك؟ برجي برج القوس، برج القوس. زين، متزوجة؟ لا أكيد متزوجة، متزوجة برج القوس، عمري 30 سنة. اعتبروني، ممكن اعتبروني 30 سنة، يعني انتو عادي عدوا لي اياها، ما بيها شيء. احنا مسوين مطبق. okay شكرا سارة. ايش حيصير بالحلقة الأخيرة؟ no problem. تشبهين زهور علاء، مو لحيت هواية يومية. صابرين بس لا بالمسلسل بالأخير يطلع حلم. هاي انقرضت الأفكار حبايبي، مال يطلع حلم وكل وين هواي سووها. آخر مسلسل سوتها إلهام الفضالة بمسلسل أمينة حاف، وقبلها هم يعني كانت اكو اكثر من مسلسل مال انه كل احداث القصه وبعدين تطلع حلم. فاخر مسلسل كان مال الهام الفضاله وخلاص، احسها فكره صارت كلش كلش مستهلكه. سالوها غير التمثيل. اي والله، اي والله بالله، قل لهم خلي يسالوني شيء غير التمثيل وغير عشيرتي وعمري وما ادري شنو، هاي الاشياء ما تفرق، غير اشياء. ما احب صابرين بس احب ساره حبيبتي. ملامحك حلوه، شكرا جزيلا. اموت عليك الحيه، احبك يما، فدوه فدوه للي يحبوني، فدوه للي يحبوني وانا حيه واني مو حيه واني حيه، بس انا الوحيده اللي احبك يا عمري حبيبتي حياتي. أنا مسوية تمن باقلة وتشريب لحم، ألف عافية. تمن باقلة وتشريب لحم هاي أكلتي المفضلة اللي أسويها دائما تقريبا كل أسبوع. سويت بيتزا حبابة شاطرة. البيتزا شوية يراد لها هواي مواد، مو أنا مو طباخة لهاي الأشياء الغربية، أحب بس الأكل الشرقي، أو بالأحرى هون تشريب تمن باقلة، تشريب أحمر أصفر، تمن بكل أنواعه، هيجي أكلات اللي أحب أسويها. قليل أسوي أكلات غربية وبيتزا ومعجنات. الراشدي يخبل، العراق كله ارتاح عليه والله. هو احنا حبينا نريح العراق ونفرحهم. شفت هواية منشنات الراشدي اللي يفرح كل العراقيين، بس حرامات انتم ما شفتوا الراشدي الاقوى اللي هو بالكواليس او بال reading بالبروفات، ذاك كان فرحكم double. امي مسويه مرقة شجر، خرب حظي. لا والله مرقة شجر انا عندي كلش طيبة، ما اعرف ليش الناس ما تحبها، شادين وياها. اصلا مرقة شجر من الاشياء اللي تهدئ الاعصاب، يقولون كلش مفيدة وطيبة وما بيها شي، خصوصا اذا فيها حمص بيها لحم، حيل طيبة. مندي مسوين مثلنا احنا همينة مندي، بس اني طالبته جاهز، مو ما اعرف اسوي مندي لاني يراد له بهارات خاصة وهيك شي. شلون الراجدي مال سالم؟ دا تحسسون الراجدي البارحة اني ما اخذته، لا. هاي من قبل شهرين اكثر، مو راجدي واحد. فرحوا يا عراقيين، مو راجدي واحد. بالبروفا، بالكواليس، بال reading، هواية راجديات. كل ما اشوفك بالمسلسل اقول راح تسوي لها مشكله. هو انتم صابرين من تطلع لكم تلزمون قلبكم بيدكم، لان صابرين تطلع تسوي حدث، فدائما توقعوا انه تطلع صابرين راح اسوي لكم boom. هذا اللي دائما توقعوه. مروري مو شي سهل. هلا، وصار عندي فضول. لا، متأخرة انتي والله، روحي نامي. يجنن الدور حبيبتي، من ذوقك الراقي. ليش تتخطين تعليقي؟ والله ما لحق على التعليقات، كلش هواية، يعني ما لحق، ما متقصده. حبايبي، كتبي لي ما تقرين تعليقي، ليش ما جاوبين تعليقي، ليش تتخطين؟ لا حبايبي، كتبي كتبي وانا اقرا. ايش قد خفت منك على ابن امير، والله حقكم تخافون، اني هم خفت. سمعت تردين ترحين جمرخي، شنو جمرخي؟ ما دا افهم شنو يعني. ترى زوج السالم متزوج عليك بالسر وعنده جهال اثنين، والله تفاجئت، ما ادري، بعدني يعني دا احاول اقنع نفسي ماكو شي. صدق صابرين تشجعين برشلونة لو ريال؟ لا، انا اشجع اثنيناتهم. تريد فلوس؟ ليش؟ شنو المناسبة؟ وين هسه اعطيك فلوس؟ لازم اقوم للجنطة مو؟ هي وين هالجنطة؟ تعال، راح افر الكاميرا وتاخذ فلوس. لحظة، لا لحظة، التيشيرت شلب بالكرسي. يلا روح، يلا. لا هيج مو يمك. اشجع ريال وبرشلونة. رويدة حب، اصعدي ويا سارة. رويدة ما ادري بيها وين. انا افتح بث هيجي يعني بدون تخطيط، ترى شعر مبلل فتحت بث. صعديني فدوة، عندي كم حكاية. يا ستار منكم، كم حكاية. ما اتجرأ واصعد واحد وياي، اخاف تحجون حكي ما يصير ينحكي. قولي ريم، ريم قدوري. ذكرت بالقراءة. غزال وريم. رجلك يا مواليد ست سارة؟ والله حبايبي ما راح اقول لكم رجلي يا مواليد، يعني انتم ليش تسألون على الاشياء الخاصة اللي انا ما احب احكي بيها؟ ردي على اسمي. ادو ادو، okay حبيبتي، كلش ذوق، كلك ذوق، شكرا. يلا ايش قد احبك حبيبة قلبي، انتي اللي محبوبة واحبك. صابرين عمري انتي، يا حياتي يا قلبي يا عمري. مسوين دولمة؟ الف عافية، الف عافية. الله ايش قد حلو مسوين دولمة وتغوروني، واني لان جوعانة دا اسألكم، لان اني صايمة. تخيلوا انه انا صايمة اليوم والبارحة، قبلها لا كنت فاطرة، كان عندي كل الشغل متعب، بس اليوم والبارحة الحمد لله ما بقى شي، دقايق ونفطر. رجلش متزوج عليك؟ والله فاجأتيني. حالاتك اذا شفتي تعليق حط ايدك على حاجبك. شنو هالحركة؟ شنو هالسوالف؟ شنو هالطلبات اللي عندكم؟ بزعتوني. ماكو هيك، سوي قلب، حطي ايدك على حاجبك، شيلي، قعدي، نامي، ما يصير. بعد شو مسوين فطور؟ سارة العلم الصاروخ العراقي الجديد، شكرا. بس لا تسموني تسميات مسمين غير فنانات بيها، خلينا نجدد، اختاروا لي غير شيء. يلا خليني اشوف ذوقكم. اليوم انا مسوية تمن وفاصوليا، الله، ولحم وخضرة وعصاير، الف عافية قلبي. الله على الفاصوليا اللي هيجي، تدرين شنو؟ فاصوليا والتمن الابيض مال ظهرية، هاي الظهرية الحارة، وتخلين هيك الفاصوليا والتمن والبصل ولبن، واللبن شنو؟ ابو الطبة، من هذا تشربين منه تطبين منه، يعني تنامين زين ابو الطبة. يعني هيجي اتذكر. يعني اتذكر اوقات ماكله بيها الفاصوليا بهيك اوقات ظهريه والدنيا حارة مو باردة وصيف. ما ادري لين جوعانة اني هسه، قمت هواية اتخيل اشياء. حبيبي حمادة، نورتني. طرقاعة مو مسلسل، من تبدي لحد ما تخلص بس ابكي. ليش يا قلبي؟ لا تبكين، بالعكس تونسي، استمتعي، تفرجي، شوفي ايش دا يصير بالحياة بالدنيا، ما هي كلها من الواقع يا عمري. اويني قوس بالقمر، اي صح برج قوس. وزنك صعد لو نزل برمضان؟ لا والله شوية صعد للأمانة، يعني شوية صعد وداريد أنزل بعد العيد. ليش تردين بس على العراقيين؟ حياتي يا عمري، والله ما ادري، ما شايلين جوازات حتى اعرف العراقي من المو عراقي، يعني ما ادري، ما متاكده، هيج اجاوب يا هل يجي قبال عيني اني اجاوب. مو قلنا جدي جاي من البحرين مستقر بالعراق، خلص بحرانيه. وايد سالتوني هذا السؤال، كافي. صابرين البيت كل ما تطلعين يقولون الحيه، فدوى روح لهم. هي الحية اللي تطلع وتسوي لكم حدث وهيجي وتشوقكم. اكو احلى من هيجي مسلسل بحية؟ وين ما نروح اكو حياية. ما يصير 30 سنة بس عمرك؟ لا يصير، أنا سويته 30، هو شوية كان أكثر بس قللته وسويته 30 عادي. متزوجة حبايبي، متزوجة والله متزوجة. بيداء صابرين، بيداء تموت لو لا؟ بيش طالبينها يمه؟ لا ما تموت، حرامات كنتي غايبة عن التمثيل قبل. اي والله حرامات، انا هم اقول كنت غايبة، ليش؟ ما كنت غايبة، بس اني العام ما اشتغلت لانه العام كان عندي ظرف صحي، بس مشتغلة قبلها سنتين، بس لانه الشخصيات تختلف كلش فبينت لكم انه اني جديدة. صدق زوجك علاء ابراهيم؟ لا حبيبي، ماكو هيك شيء بالحقيقة. زين، زميلي وصديقي بس، لا اكثر ولا اقل. وايد تكررون هيك اسئلة، يعني ما اعرف من تجيبون هاي المعلومات. سكنك وين؟ سكني باكثر من مكان حبايبي، بالصالحية وببسماية. يعني بالصالحية عندي شقة وببسماية عندي شقة، ودا انتظر شقتي همينة بشارع المطار من تكبر استلمها اسكن بيها، وان شاء الله يا رب الله يكتب لنا الاستقرار. بس كل مكان هو على حسب قرب من شغل او قرب من تصوير او مكان براحة واشياء حلوة. صابرين قلادة السومة ضايعة ما لقيتيها؟ يا يمه دهر فرني او فلك طرني، اني بايقة قلادة السومي. قلادة ترى ما تسوى، قول غير شي. قلادة هاي الاشياء اللي هنا يخلوها للولد، مو شحم ولحم، اكو غير شي، شباحية، اشياء بعد خاصة. قلادة قليلة. منوريني قلبي سيوفي. سارة شنو هالجو حبيبي؟ انتو الاحلى، انتو الاجمل. مسوين مندي دجاج، الف عافية. نفسي اني همينه بس ما سويته، طلبته. انت جميلة ممثلة بطلة يا عمري، انتو الابطال الحلوين الحبابين القمر، جمهورنا الراقي. شو خلي اشوف هالشو مش يقول. تمن احمر وروب، ها روب لو برنص. هالشومي منورني حبيبي. تمن احمر بالف عافية يا قلبي. تحبين صوصج لحم؟ كنت، بس بعدين شفت تقرير وقمت ما احبه. اشياء غريبة عجيبة يعني بالتقارير تطلع لي، يعني مكوناتهم خليني بيها اكثر من شغله كلش تنرفز، فتركته. باكته هاي اكله لو شنو؟ ها باقته، يقول السيف باقته، ما ادري. الوالدة تسلم عليك وتقول ليش ثقيلة بالمسلسل، مخلي لي بلوك، ملبسيني ملابس هيك بجيوب معبين حصو وبلوك. ثقيلة طبعا، شريرة ثقيلة، حيه تس كل شيء. سوينا بطاطا وتمن، الف عافية. شخصيتك كلش حلوة حبيبي، استمري. عمري راح استمر الى ان افحط. نريد منك الاستمرار بالاعمال ان شاء الله يا رب، الله يوفقنا ويرزقنا وبالتالي كل الرزق. اليوم شمس ننتحر، اليوم شمس تنتحر. عبايدة تحكين عن الحر والشمس، ما ادري ليش يسألوني عن المسلسل. صعدي سيف، ما اعرف اصعد احد والله، صدقون يعني، لان انا يا دوب تعلمت افتح live. سارة اهلا وسهلا، والله احب سارة تخبلين طول ورشاقة ملكة جمال عمري، انتو الاحلى حبايب قلبي. لا والله انا ما ادري ليش انقهرت عليش. يا عيني، سود علي اللي انقهر علي. ليش انقهرين علي؟ ومنو مقهور علي؟ اجا اني ادور لها بدالها. ها، تجاوبونك سيف منو قيمة. بالف عافية عمري. صح دورك شريرة، بس حبيناك بدور خطير، بالدور خطيرة بالتمثيل. شكرا ايش والذوق حبيبة قلبي. اكو جديد بالمستقبل؟ لحد الان ماكو جديد، اي جديد ماكو. بالمستقبل ان شاء الله يجي الجديد. الله يرزقنا ويرزق كل زملائي ويرزق كل واحد طموح ومجتهد، والكل مجتهد نصيب. انت تحبين ابن امير؟ بالحقيقة يعني بما انه هسه احنا بالحقيقة بال live، اني هذا الولد من يطلع بالتلفزيون هيجي يطقطق قلبي، يفرفح، لان كلش اشتاق له، واتخيل يمكن هسه شوية كبر، صار شهرين ما شايفيه. خده هيجي خده، اني اظل ابوس بيه من كان يجيبوه. اموت عليه، اموت عليه. يعني اتمنى اشوفه فد يوم اشوفه، ما اعرف شلون. يعني اتمنى مثلا يجمعنا عمل، بس اريد هسه قبل ما يكبر، خاف، لان انا احب هذا العمر هيجي بعد نتفه صغيروني. بعد الصابرين لو رجعتي للواقع؟ لا، كلش رجعت للواقع، نزعتها الصابرين، خلعتها وخلص. وهسه من دا اشوف المسلسل والله دا استغرب، دا اقول معقولة هاي اني؟ هاي شنو؟ حتى اهلي يقولوا لي هاي مرات نستغرب، هاي مو انت، شلون هيك؟ او مثلا يقولوا لي كرهناك، صدق هناك كرهناك. الله يساعد العالم اللي ما تعرفني فعلا، يعني من يكرهوني حقهم. سارة، احكي لنا شوية عن نفسك، برجك، مواليدك، CV مالتك. حبايبي، برج القوس اني، عمري قلنا نعتبره 30 سنة، هو اكثر، مواليد 90، برج قوس، متزوجة، خريجة ماستر إدارة أعمال، ومسوية اليوم طالبة مندي على الفطور. زين، وسابحة قبل شوية وشعري نشف من وحدة. هلا وحية، هلا. تمثيلك كلش حلو وانت متمكنة جدا. شكرا لكم، شكرا جزيلا. ليش تكرهين اختك؟ لما تسمع كلامي. صابرين تموت بالاخير؟ ما ادري. الوالدة قالت المكروه هسه تقتل الجاهل. شنو هاي؟ توقعاتكم كلها مو صحيحة. صابرين قلادة أسيوم وين؟ حبايبي والله يعني قلادة قليلة أصلا. شنو بقوا فلوس أمير؟ أقول لك أنتي طلعتي بتشبس قبل رمضان، وين كنتي؟ شو ما حد كان يعرفك؟ شيء أكيد عادي، يعني ما حد يعرفني قبل رمضان، وطلعت بمسلسل قوي وعلى الMBC عراق، وقناة قوية وعمل قوي، سيناريو كلش قوي، إخراج، إنتاج، أفراد المسلسل، الممثلين، الكل، كل الطاقم هو متكامل، فشي أكيد يوصل جماهيريا والكل الناس تحبه وتشوفه وتتابعه، فشي أكيد نعرف. ليش هو احنا مثلا قليل الموجودين اللي بالساحة؟ مو قليلين. هسه تفتح البوري يوقع لك بلوجرات، ممثلات، فاشينيستات، مطربين، فما احنا بظل هذا الزخم كله شيء اكيد يعني صعب الوصول للناس وللجمهور الا بشيء قوي، مو شيء او توصل بشيء اعوج. واني الحمد لله يعني ما خطيت خطوة باتجاه اي شيء اعوج او منحدر او شيء كلش cheap و اخلي الناس يعني مجرد تداولني بالبيجات، تضحك علي وتحكي علي وتشهر وتسولف، عرفتوا؟ فانتظرت انه ادخل بعمل عمل برسالة، عمل قوي، ومثل ما قلنا هو طاقم العمل كله ناجح، شيء اكيد هنا الوصول الحقيقي للجمهور. ترى اذا على الطشة والشهرة وهاي الاشياء فهاي ماكو اسهل من عندها، يقدر اي واحد يسوي له سالفة عوجة حتى يطش بيها، فهذا كلش عادي وطبيعي. اما احنا لا، كنا رايدين وحابين انه نطلع بشي عمل برسالة، لان كل اني مثلا رويدة، سيف، الكل يقدرون يصورون اشياء تجيب لهم ال show وتتداولهم البيجات مثل اصحاب المحتوى الهابط، بس ما فضلنا هذا الطريق، انتظرنا، صبرنا انه نشتغل شغل صح وبي رسالة. اهم شيء انه بي رسالة. تضوجين اذا نسميك صابرين مو سارة؟ لا بالعكس، اصلا اني اكثر شيء حابة يستمر اسم صابرين. اذا تتذكرون ابو طبر، ابو جحيل. اكو هواية اسماء بالقسمه، زامل، هاي اسماء عالقة بالذاكره. فاتمنى صابرين تستمر وتستمر وتستمر وما تنسي، لانه حلو الممثل يكون عنده عمل يخلد بالذاكره، تظل الناس تتذكره به. يعني ترى شخصيات سلبيه، ابو جحيل، ابو طبر، هواية سلبيه، فبس ظلت بالشارع يتداولوها، والناس لما تشوف الفنان نفسه تقول له يعني على اسم الشخصيه. حبايبي والله قتلتوني. وين ساكنة بسماء؟ يابا ساكنة ببسمايه قلنا، وبالصالحيه وراح نسكن بعد بغير مكان، وين ما اسكن اسكن، ارض الله واسعه، وين ما نسكن نسكن. يعني هسه شنو مثلا راح تجاوروني لو تجيبوا لي على الفطور ماعون تمن؟ حتى مرقة بامية وتمن ولحم وحبشكلات بالعافية. شلون سارة؟ يا هلا، الحمد لله زينة. اني احنا مسوين بانية، تجين تتعشين عندنا؟ ما اتعشى، انا اريد افطر، ما بقى شي. بالعافية. بانية، بانية لو باينة؟ يعني بس اريد افتهم شغلة، ماكو غير هذا النقيب بالعراق؟ والله حقكم، يعني شو نسوي، احنا مشاكل بيت حاج سام هواية ومشاكل المنطقة هواية. فطور مو عشاء. اي حبيبتي، فطور مو عشاء. ألف عافية، بيتزا وفواكه ومرقة وبانية. سارة، مسلسل خان الذهب شريري، خان شريري. انتي لقبش الحية ابقى عليه، حلو. اي والله اني اتمنى ابقى على هذا اللقب، حلو، حابته، حابة اسم صابرين وحابته يستمر واتمنى يستمر. نسيت اخذ وياك صورة من مثلتي بالجديدة. ممكن انت اليوم ما كنت موجود، انا هم كنت رايحة هناك، بس هو شيء بسيط هذا العمل، مو قوي بالنسبة الي كدور، نازلة بيه ضيفة شرف، فما راح اتواجد بيه هواية. والله المسلسل من مات حج سامي لحد الان ابكي. البارحة قلت لأمي تحبين صابرين؟ قالت لا حقيرة. والله حقكم ترى، من مات حج سامي يعني حقكم تزعلون وتبكون. وهذه بس انتي عراقية محسوبة علينا، خلص ما دام عشت ويانا وصرتي عراقية اكيد حبيبة قلبي عمري انتي. انا مولودة بالعراق، ابويا مولود بالعراق، ابو ابويا مولود بالعراق، عندنا نحكي عن جد كلش قديم، يعني مو هسه، مو اليوم البارحة وقبل سنة وسنتين. سارة والقرآن تجننين و style ش روعة، حبيبة قلبي الذوق عمري شكرا. اريد اتزوج وخايف زوجتي تطلع مثلك. لا، توكل على الله وصفي نيتك واستخار، يعني افضل، وصفي نيتك واكيد الله يرزقك باللي يشوفه مناسب إليك. 33 سنة عمرك، إذا تحسبونه هو 33، بس أني أريد أبقى على 30 يا أخي، 30 حلوة، ما أريد أكبر فوقاها. ايش كم عملية نحت مسوية شفط، مو نحت، يعني مو نحت وشياش وهذا اللي يجي كلش perfect ساعة رملية، لا مسوية شفط للبطن. ليش ما تحبين تكشفين تفاصيل؟ اكشف تفاصيل الحلقة ونقعد نعزل ونقول للقناة بعد لا تعرضوها، ونقعد نسولف لكم اياها هسه ونسولف لكم الحلقة الأخيرة، وها هي نعزل، روحوا يلا يلا MBC بعد. صابرين صح بيداء تصير بنت عائلتي تربح؟ بنت عائلتي تربح؟ بيداء بنت الأستاذ الكبير جواد الشكرجي، فعلا هو مقدم برنامج عائلتي تربح، بس حلو تصير بنت أمير وحياة متزوجين، شنو بالحقيقة؟ لا زملاء بس. ايش قد ما انتم تقتنعون بالتمثيل، تتخيلون انه هم فعلا ازواج وهيك الشيء. شوفوا ايش قد حلو من الفنان يقنعكم بأدائه حتى تصدقون بيه هو متزوج هذا الممثل هيجي. حلو هذا الشيء، هذا دليل انه هم قانعينكم بأدائهم وانتم حابينهم. ابنك شو اسمه وش قد عمره؟ ابني اسمه حمودي، عمره 14 سنة. أمي يومية تدعي عليك، قوليها يوم ترى الدعاء وترجع على صاحبها. كافي تدعين، ما بقت للحلقة الأخيرة 3 أيام، كافي، ليلة القدر وفاتت، ما يصير واحد يدعي على أحد. صابرين بالخير، صار عندك جهال؟ وين صار عندي جهال؟ شو وقت؟ بالمسلسل؟ مسوية ابتسامة، مسوية ابتسامة فاشلة. اكسر ان اريد بس افرغ، يكون ما عندي شيء، اغيرها كلها، اغيرها، اشوف لي دكتور زين واغيرها، لان هاي الابتسامة افشل، هاي ثاني ابتسامة اسويها، افشل دكتور على وجه الكره الارضية اشتغل لي هاي الابتسامه، افشل دكتور. زين، ما اريد اقول اسمه لان عيب، بس افشل دكتور، اتمنى ما حد يوقع بيده. تمثيل شي يعني الابتسامة اللي قبلها طولت عندي 5 سنوات، هاي الابتسامة ما طولت أشهر. أنا مسويتها قبل E max، يعني تخيلوا E max، يعني E max، وقايلي لي مادة كل الزينة ويشتغلوها بدبي ويجيبوها قبل المسلسل والله أقل من شهر، أقل من شهر سويتها، تكسرت منا ومنا ومنا، انكسر شوية ومو حلو شكلها، يعني شكلها مو كلش حلو، فأريد أصححها. احنا بطاطا وصاج، بالعافية. شنو راح يصير آخر حلقة؟ لو تموتون انتو، باعوا شوفوا عرفوا شو يصير. كلش تمثيلك حلو، أحبك حبيباتي يا قلبي. وليش صابرين سالم صدق ذوق قسز من تزوج مديحة؟ لا عيب، هو خاين، اي صحيح يستاهل، وهي مديحة هم يعني اخذت واحد متزوج، تدري بي ابوه ما يقبل يزوجه. لا هذا تمثيل حبايبي، عادي يعني، خلينا نشوف شو يصير بالاخير بعدين. يلوق دور شرير، والله اتمنى ما اعيده. ضجت عليش لان سالم ضربش راشدي؟ لان صح مضوجتنا، بس حسيته يوجع. انت شايفه؟ لو شايفه الراشدي بالبروفا بال reading ذاك، صدق دار وجهي، مو هذا اللي طلع بالشاشة، هذا كلش بسيط. أحبك خالة، حبتك حية. لا تقول خالة، أضوج من واحد يقول لي خالة ويقول لي حجية، أموت أتخبل، سيبوني أعيش سني. خالة، حجية، بيبي، ما أدري شنو، بطلوا من هاي السوالف. ما أوصيكم، هسه مو قلت لكم ايش راح تقولون؟ كتبوها كلكم، لين شايف نقول الجاهل انت تلز ويا اللازين، انتو نفس الشيء هم يسوون هيك. عادي، ترى انا هواي احب الشاقة، فيعني لازم تتعلمون. احبك واموت عليك حبيبتي سارة. سوي قلب، ما راح اسوي والله لين خبلتون سالفة القلب، براء كافي، جوزي من هاي السوالف. مبدعة، من واحد يشوف وجهك الحلو معناها احترقنا. اي من فعلا من نطلع المسلسل معناها احترقنا. ايش عجب الطفل ما يبكي بيد الممثلين؟ هو ابن ممثلة بالمسلسل؟ لا والله، بس هو حباب وينحب ويظل ساكت يعني مرات يبكي اكيد ويسكتوه، يعطوه حليب، بس بعدين يكملون وياه. ايش راح يصير بالمسلسل؟ شيء عادي، هي رسالة للناس عمري. اكتشفناها يعني مثل القوس، اي مثلك. هلا سارة، أنا الحقوقية سوزان، أهلا وسهلا حبيبتي. واحنا وجهة نظرنا صارت على صابرين، وهسه أحس داخلك صابرين. لا حبايبي، الحمد لله طلعنا من صابرين. عندك أولادي؟ عندي أولاد اثنين. شنو نمطك؟ شنو نمطك؟ سؤال ما فهمته، شنو يعني؟ عندك الراجدي حقيقي؟ الراجدي حقيقي طبعا، شوفوا الشعر طار والأمومة كلها احترقت. صابرين حياة وش وقت تطلع؟ تطلع من السجن ترجع يعني يشوف الحلقات وبعدين تعرفين. راويني غرفتك. اني هاي مو غرفة نوم، هاي dressing room، بيها ميز تواليت. بيها كنتور، مراية من هاي الجهة، وهنا ميز مال مكياج، وعندي بعد تكملة كنتور هناك، وعندي غرفة النوم هناك. ف يعني هنا ارتاح اني، مخلية ملابسي، مخلية مكياجي، جزء من ملابسي لان تكملة هناك بغرفتي، ومخلية مكياجي. اجي هنا انا امكيج وهدوء، ومن ما اريد احد يدخل الغرفة اقدر اسدها واقفلها، ما حد يدخل هنا. احس المسلسل حلم. لا، احساسج غلط، راح موديل الحلم وهاي السوالف مال احلام، خلاص كافي، فكرة مستهلكة. سارتنا الجميلة، مشتاقين، ربي يسعدك ويوفقك واشوفك بأعلى مراتب قلبي. حبيبي حيدر طيارة عمري، اشكرك. للجميع يا رب ان شاء الله التوفيق والنجاح. مروة صار عمرها 21، ما ادري. يا هلا بجواد، يا هلا. حياتي اخذتي عقلي، عود رجعة من اسد البث. شلون دخلتي للدراما؟ موضوع طويل، يعني مو اليوم ولا البارحة ولا بهذا أول عمل. أحب ملابسك اللي تلبسيها بخان الذهب. ملابسي معظمها من عندي ومعظمها من توفي ب14 رمضان. الروح كافي، مو يمكن راح يصير فطور أو صار يمكن، مو وبرد المندي اللي أنا طالبته. يلا نروح. حرامات ما شفت حلقة البارحة، من وقت جيت بالأخير ما شفت ايش صار. شوفوها على شاهد، يعني تقدرون تشوفوها على شاهد، على أي منصة أنتم عندكم منصة تشغل الحلقة شوفوها. زين قلبي، نشف شعري، هاي هي، حتى ما يحتاج شسوار، نشف وهو كان مبلل نشف. اي عافية حبيبتي، عافية عافية. تقول لهم يا معودين ايش قد تسألون؟ تقول لكم اعتبروا عمري اي والله حبايبي، يعني يجوز عمري 40 سنة واستحى اقول. مواليد 90 حبيباتي. ليث صبحي كتب لي بالجوجل 89، غلط، من دا يخلي ال CV مالتي قبل 4 سنوات خلى 89. زين لو موجود هسه بالبث تسألوه يجاوبكم، كاتب لي 89 واني 90. واحد ما يقعد راحة. مواليد 90 شهر 11، يعني هم نهاية 90. ف ايش قد يعني عمري؟ 33 لو 32؟ ما ادري، لان انا حاسبتها 30، يعني ترضون ما ترضون تقبلون، انا اريد ابقيها 30. دور سارة اوس برسالة للبنات ودورش نفس الشيء. اي والله حبيباتي، يعني دور سارة اوس كانت رسالة كلش عظيمة. نهاية المسلسل حزينة، ما ادري. اي والله صح، صح كلامك. بالمسلسل صدق الصومون لو كذب؟ وينكم؟ ممثلة راقية تابعت خان الذهب، شكرا لك ولمتابعتك وذوقك، شكرا جزيلا. قعدي لنا حتى اجيب لك دجاج شوي على الحطب. الله، على الحطب مرة واحدة. بالعافية حبيباتي. خوش مثلت الشريرة عمري. ريم حبيبة قلبي يا عمري، مشتاقت لك حبيبتي، منورتني. انت اختصاص اتصالات، تجاوبك على التمثيل. عندك واسطة ويا مخرج او منتج؟ عندي واسطات ويا الكل، حتى على حياة ماخذة، حتى حياة عندي وياها واسطة. قلت تعال خلي انا احرق عليك واسوي عليك مؤامرات واسوي لك كلها عندي واسطة من الالف الى الياء بالتمثيل. يعني اعتبروه ايش تريدون تعتبرون، اعتبرون عادي. شنو تعتبرون؟ اثر علي الجوع، خلي اروح. اعتبروا واسطة. زين اذا انتم يعني دا تشوفون هذا التمثيل بواسطة فمعناته اني ما اعرف امثل، يعني اللي يجي عن طريق واسطة ما يعرف يمثل. ليش ما تقولون تجارب اداء، casting، تقولون انه هذا مثلا راهم للشخصية. شعري صاير بي شو اسمه كسرة من الجذر. سيمون ما يقبل اسوي هاي الاشياء المسرحة. حرمني من عندها، يقول لي ممنوع، تخرب الشعر، تكسره. اروح اسويه من ورا سيمون، هسه يطلع بالبث ويعرف. ترى هو تمثيل، كافي تذبون اللوم عليها، هو هذا دورها ولازم. حبيبي خليهم يحجون عادي. صار المسلسل مو هواي حبابي، ايش دعوة؟ الله يساعدكم. راح يأذن سارة. يلا حبيباتي يلا، كل شي ولا الأكل، كل شي ولا البطن، كل شي ولا كل شي ولا الجوع. أبويا ما عرفه بالأكل. يلا bye bye، مع السلامة، bye bye.